اهلا يا برج الحوت، تعالى نشوف مشاعر الحبيب تجاهك في الوقت الحالي ايه. اهلا يا برج الحوت. انتوا واقفين لبعض وقفه جامده اوي على فكره. الماجيشن والامبرس، انتوا واقفين لبعض. انت واقف، انت تقدر تعمل اي حاجه وتقدر تحل اي مشكله وتعدي باي عقبه، وفي نفس الوقت الشريك نفس القصه. بس محدش فيكم عايز ياخد اكشن خالص، وشريك بيشوفك انجح حد في الدنيا قبله، اكتر حد بيحبه، شكله حلو قوي، ما يعني مقتنع بيك جدا، والعكس صحيح. بس انتوا برضو كل واحد ما بياخدش اكشن خالص، وكل واحد متضايق من التاني وعايش ان هو ضحية التاني وخلاص، ومعلقين. انتوا اللي معلقين العلاقة دي على فكرة. وإذا لو انتوا متجوزين ممكن تكون الشريك لو بنت، هي مثلا ممكن تكون حامل، او هي اللي هو مش فارق لها، اللي هو انا ام الاولاد، هيعمل ايه يعني؟ هيروح ولا يجي؟ هيعمل ايه؟ وممكن في طاقة تانية بتقول ان هي حزينة منك، ان انت وممكن تكون جرحتها جامد. بص، انت مشكلتك يا برج الحوت ان انت ممكن تكون مسيطر شويه وتحكي، واقف بالسيف بتاعك، فالسيف دوت سنه بيجرح، فممكن تكون جرحت فيها كتير، فعشان كده انا في مكاني وانت في مكانك وخلاص. في خداع يعني في القصه دي. طيب، نوايا تجاهك ولا اي حاجه. بص، هو بيفكر فيك كتير، بس هو قاعد مشغول في شغله وفي حياته، وفي عنده حاجات كتير بيعملها، بيتعلم، ممكن يكون حاجة جديدة. بس بيفكر فيك، وهو حزين على اللي حصل ما بينكم، حزين جدا. ما بقاش قادر يشوف حتى الحب، حتى لو في اطراف تانية حد بيقدم له الحب، ما بقاش قادر، يعني ما بقاش واثق ان في حب اصلا في الدنيا. بس وماسك على نفسه وكده. وممكن يكون لو هو برج السرطان كان بيحب الاستقرار جدا، فهو حاسس ان هو انت هزيت استقراره. بس طيب، يعني هو دي مشاعر الحبيب يا برج الحوت.